الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له لا شريك له ونشهد ان سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا من بين يديه من يستعبد الا يسلم الى صلاه الناس ومن الله الا نفسه ولا يجد ما شاء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلم والمسلمات بارك الله سيدنا مولانا محمد وبارك الله قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبي بكر الصديق